بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم، حيا الله المشاهدين. طبعا احنا مو بس فناجس نربي، نربي فناجس وملكي وياهال همينه. طبعا ذولا كل واحد دافع 1000 دينار على الدخول مال المحمية. قندورة، هاي قندورة على القندورات، دخولية 1000 دينار. هاي دجاجة وكتاكيتها. طبعا هاي شريرة، الله ينعلها. هاي شجرة كريسمس، اكو فروخ فوق. ها ذنيك، والله ولا ادري بيهن ذني. ها دورة نكل، طبعا من ضمنهن كريست بيهن. يلا خير وبركة، ما ندري بيهن احنا. طبعا هذني اصلا ما ادري بيهن. الحشاش. ما شاء الله، اقول هالصوت وين؟ هنا صار، هنا فوخ. يلا ما شاء الله يا ربي. حمام ملكي طبعا عندي للبيع، فناجس للبيع عادي، مو جامبو، بس العادة بيعه، الملكي بس العادة بيعه. هذا كرست شفته صار قبل يومين. هاي الدجاجة الفقيرة وهاي الدجاجة الشريرة. طبعا هذه وكحة. هذا المخاليف كان هنا كلهم كانت هاي. هذا هم مخلف الكريمي. هذا ما شاء الله جامبو. نرجع هنا. ليش تحرك؟ ليش قمتوا؟ رجعوا، يلا قعدوا، يلا قعدوا. ها هاي ما بس انت ما تدخل، انت ما عندك فلوس ما تدخل. كيان، شوف الدجاجة بيضت. عوفها عوفها عوفها، مغطيها، عوفها، ما مبيضة، عوفها. لا غطيها غطيها، عوفها مغطيها. هذه محميتنا، محمية طبيعية راح يتونس بيها. هاي الظهاري الصبحية العصرية، ان شاء الله خير. طبعا عندنا فناجس نبيع، اللي يريد مخاليف واللي يريد مايات موجود. هاي الياسة ريحتها تخبل، حتى الطير ما يتغرب عليها. الياس ما يقدر ياكل لان حامض، اعتقد حامض مالي، ما ادري شلون لونه، طعمه، فما ياكلها الطير. تزرع بيها ماكو مشكلة، المحمية زرع الياس. هاي هي شجرة ما زينة، الحمضيات همينة ما يأثر عليهن الطير، ما ياكلهن اي حمضيات. شنو نزرع؟ هذه محمية. حصورك؟ يلا هاي هي، شبعتوا؟